عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 991، والكتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم. ونحن في محور المقريزي شاهد على الظلم على القرية الظالمة التي استحقت عذاب الرحمن. دي الحلقة الثالثة، وهنا نتعرض لظلم القضاة وظلم البوليس أو الشرطة. يعني هو القضاء مفروض ان هو يعني واذا حكمتم بين الناس ان تحكموا بالعدل، ولا بد القاضي ان هو يكون نزيه. واحنا لنا كتاب منشور في موقعنا عن وظيفة القضاء بين الاسلام والمسلمين. ايه هو القضاء في الاسلام ينبغي ان يكون ايه، وبعدين بعد كده بندخل بقى في التاريخ العملي للقضاء الى اخره يعني. واحيانا ما ذكرناش في العصر المملوكي لان العصر المملوكي كان زفت وطين يعني. المهم هنا ايه؟ القضية الأساسية لأولئك الذين يطالبون بتطبيق الشريعة بيرفعوا عناوين، يقول لك تطبيق الشريعة. طب يا اخوانا، شريعة مين؟ هل الشريعة السنية ولا الشريعة الشيعية؟ ما دي شريعة ودي شريعة، انت ما حددتش. وبعدين ده هقول لك الشريعة السنية. طيب ماشي، الشريعة السنية أي مذهب يا سيدنا؟ هل مذهب الشافعي أو حنيفة أو ابن حنبل أو مالك؟ وبعدين الشافعي ما هو مدارس كثيرة في داخل الشافعي. وبعدين الذي قاله الشافعي في العراق مجرد ما انتقل إلى مصر غير كلامه. وفي حاجة المذهب يعني مذهب الشافعي في العراق ومذهب الشافعي في مصر. يعني الأستاذ الشافعي غير كلامه وهو في حياته. ولو هو بقى الشافعي بعث في عصرنا ومشي في القاهرة وشاف اللي بيحدث فيها هيموت تاني. العصر اختلف. فانت ازاي بقى تقول لي ان انت تطبق ما قاله الشافعي في عصرنا؟ وبعدين الشافعي في الصفحة الواحدة بيختلف مع نفسه، وبعدين يقول لك واحب كذا واكره كذا. راجل عمال بيتدلع قوي الى اخره، والناس اللي معاه مختلفين معاه. حتى المزني اللي هو نقل كتاب الام مختلف مع الشافعي في اللي بيقوله والى اخره يعني. فانت ازاي يعني ايه الشريعه اللي انت تعملها؟ يقول لك القوانين الوضعيه كفر. الله، طيب ماشي، القوانين الوضعيه كفر، مع ان طبعا القوانين الوضعيه فيها احسن كثيرا مليون مره مما قاله الفقهاء المتخلفون اللي كانوا في العصور الوسطى. لكن اهم شيء هنا تحديد المفاهيم. وبعدين بقى السؤال مهم جدا، تطالبون بتطبيق الشريعه. طب ما كانت الشريعه مطبقه، ما كانت مطبقه في العصر العباسي، وكانت مطبقه في العصر المملوكي. والعصر المملوكي بالذات الظاهر بيبرس هو اول واحد دخل القضاة الاربعه. كان في قاضي واحد عملهم قضاة اربعه للمذاهب الاربعه، وكل قاضي له نواب، يعني كل قاضي له نواب في الاقاليم الى اخره. طب هل كان في عدل ولا كان في ظلم؟ ده عشان خاطر القاضي كما قلنا لكي يصل الى منصبه لابد ان يدفع رشوه، ولكي يعوض الرشوه لابد ان ياخذ من الناس عشان خاطر يدي، يعني يعوض اللي دفعه، وبعدين يدي فلوس تانية رشوه تانية للذين هم حول السلطان. فانت تنتظر من هذا. وبعدين مش ممكن اطلاقا، وده اللي احنا اكدناه في كتابنا يعني وظيفه القضاء، انه لا يمكن في دوله المستبده ان يكون هناك قضاء عادل، لان الدوله المستبده ظالمه في الاصل. فلا يمكن ان يعين واحد عادل، واذا حتى كان عادل، حتى عادل امام مثلا يعني بحب يعني حاجه فلته. واحنا عرضنا بقى للفلتات الناس القضاة العدول في العصر العباسي، ناس يعني جمل اعتراضية وسط امواج من الظلم. فالمهم بقى خلينا بقى بعد المقدمة دي نخش في ظلم القضاة كما سجل المقريزي في عصر السلطان المؤيد شيخ. كان في الوقت ده طبعا كان في قضاة أربعة ويتبعهم نواب، يقول لك نائب القاضي، يعني القاضي مثلا في فرسكور، القاضي في المنصورة، القاضي في كذا. دول اسمه نواب القضاة، وكان عددهم حوالي 200 موزعين طبعا فيهم. يعني القاضي الشافعي هو نمرة واحد، حوالي اللي هو تبعه كذا تبعه كذا تبعه كذا.
وناس بتحتكم إليه. يقول المقريزي عنهم بقى، هو بيسجل بقى في أحوال المؤيد شيخ، سلطنة المؤيد شيخ، يقول لك: أما القضاة فإن نوابهم يبلغ عددهم نحو 200، ما منهم إلا من لا يحتشم من أخذ الرشوة على الحكم. يعني فيش واحد منهم بينكسف، لا يعني لا يحتشم ان هو ياخذ رشوه على الحكم. يعني معناها يكون رايح للقاضي يقول له: يا معلش خد الموضوع ده، ويعني شوف الخاطر بتاعي في القضيه دي. مع ما ياتون هم وكتابهم واعوانهم من المنكرات. القاضي كان بيبقى في شهود وبيبقى حاجب وبيبقى كذا، يعني كلهم بياخدوا فلوس من الناس. ويقول لك: ولا يغرم احد من رشوه مثله فيما سلف، وينفقون ما يجمعونه فيما تهوى انفسهم، ولا يغرم احد مشاء للسلطنه. يعني بيدفع اللي عليه، وبيجي يعني ينفق المال السحت في الحرام. وبيقول لك طبعا مع كده ان هم بيتهيألهم ان هم طبعا قضاة الشرع، فيقول لك: ويحسبون انهم على شيء، بل يصرحون بانهم اهل الله تعالى وخاصته، افتراء على الله سبحانه وتعالى. يا سلام على المقريزي بالكلام ده. يعني راجل ظالم ومعتبر نفسه من اولياء الله. بعد كده فساد الشرطه. طبعا الشرطه هي اكثر شيء قابل للفساد، لانه بيتعامل مع المجرمين، وهو بقى اللي يستطيع ان هو يحدد مين هو المجرم ومن هو ومن غير المجرم. وفي الدولة الاستبدادية بالذات يعني تلفيق التهم دي حاجة مهمة جدا. طبعا للناس العادية، احنا ما بنتكلمش عن القضاء السياسي، يعني هنتعرض له فيما بعد، لكن لما يكون الوالي بمعنى ان هو مدير الامن بيصل الى المنصب بتاعه بالرشوة، فلابد طبعا ان هو يعوض هذا بان هو ياخد من الناس. ياخد من الناس ايه بقى؟ يعني واحد يروح له يقول له: والله فلان ده عرفني وتعبني، خد القرشين دول وشوف لك حل فيه، يقبض عليه ولا له تهم. حتى ما كانش تلفيق التهم يعني كبير أوي، مش محتاجين لهذا، يمكن تلفيق التهم يعني في هذا العصر، وده موجود لغايه دلوقتي في البوليس المصري. شيء معروف جدا ان هو اول ضابط لما يروح في مكان لازم يدور له على ممول، واحد تاجر يتعرف بيه، التاجر ده يديله فلوس، ياخد منه فلوس، وتتعانق السلطة مع الثروة. واحد معاه فلوس وواحد معاه سلطة، الاتنين يشتغلوا مع بعض على حساب الغلابة. الضابط ياخد فلوس، والتاجر الممول يباري نفوذ، وهكذا. نرجع للمقريزي وهو بيتحدث عن والي مصر. الوالي اللي هو مدير الامن. يعني اذا كان فسد قضاة الشرع فهتقولي بقى رجل البوليس. يقول المقريزي: اما والي مصر ووالي القاهره وغيرهما في سائر ولاة النواحي، فان جميع ما يسرق من الناس ياخذونه من السارق اذا ظفروا به. يعني لما يلاقوا واحد سرق ياخدوا من اللي سرق، يقولوا احنا اولى. فلا يأتون بسرقة معه سرقة إلا أخذوها منه، فإن لم تكن معه السرقة ألزموه مالا وتركوه لسبيله. يعني أنت ماشي فينا راح تسرق، لا ده مش، طب هات ابن الذين كذا، ياخد منه فلوس عشان خاطر مش يقبضوا عليه. يعني بيشتغلوا ياخدوا فدية أو ياخدوا ضريبة من الحرامية. يعني معناها ان هو الحرامي لازم يسرق بقى عشان خاطر يدفع عليهم فلوس، لان هو ما سرقش ياخدوا منه فلوس. وتركوه، فلم تكن معه السرقة ألزموه مالا وتركوه لسبيله، وقد تيقن أنه متى عثر صانع عن نفسه. يعني هو متأكد طبعا أنه هو إذا عثر عليه صانع، يعني دفع رشوة وتخلص، فإذا هو بالتالي لازم يسرق عشان خاطر يدفع لهم فلوس. ما هو يعني هم اللي بيشغلوه، يعني الشرطة هي اللي بتشغل المجرمين. يعني هو مفهوم جديد في محاربة الجريمة، أن يعاقب السارق بأن يسرق البوليس منه المسروقات ويطلق سراحه، وبعدين بعد كده يعني يديله فرصة أنه يسرق تاني علشان خاطر لما يقبضوا عليه يكون معاه فلوس ياخدها يديها له. المشكلة هنا إيه بقى؟
إن السرقة كانت العقوبة بتاعتها قطع اليد. الحرام الكبير اللي هو المستبد الكبير اللي هم أكابر المجرمين هم اللي بيقطعوا أيدي الناس الفقراء إذا سرق. وفي عبارة أنا متذكرها جدا في كتاب إنباء والهسر بأبناء العصر عن تطبيق الشريعة في عصر سلطان قايتباي. العبارة لسه لغاية دلوقتي يعني سببت لي أرقا وكوابيس. يقول لك: وقطعت يد صغير غير مكلف بالسرقة. كان في وقت مجاعة وعيل سرق رغيف فقطعوا ايده. سبحان الله. ده فكرنا بقى بالنميري لما كان بيسرق، كان بيقطع ايادي الناس ورجلهم الى اخره. نرجع للمقريزي وهو بيتحدث بقى عن عهد السلطان المؤيد شيخ. يقول لك: وصار كل من يقطع من السراق يقطع من السراق، يعني تقطع ايده، انما يقطع لاحد امرين: اما لقوة تجاه المسروق منه، او عجز السارق عن القيام للولاة بالمال. يبقى تطبيق بقى حد السرقة بقطع اليد في تم امرين: اما بقى ان هو سرق من واحد صاحب نفوذ، فصاحب النفوذ ده يقول لهم اقطعوا ايده فيسمعوا كلامه، او ان بقى السارق ذاته مش معه فلوس يدفع فيقطعوا ايده. طبعا ده كان في القاهرة ومصر اللي هي ما يسمى الآن بالقاهرة الكبرى. لما تروح بقى للأقاليم والريف المشكلة أكبر. ما فيش هناك بقى مؤرخين بيقولوا، هناك تعتيم، وبالتالي طبعا مش حد بيخاف. يعني حتى لو كان السلطان عادل هيوزع لهم هناك ازاي؟ فبالتالي كانت الأحوال في الأقاليم والأرياف أسوأ. فكان بقى الجماعة البوليس كانوا قطاع طرق صرحاء يعني، ولكن يرتدون الزي الرسمية للدولة. يقول عنه المقريزي: ويزيد ولاة البر على ولاة مصر، على والي مصر والقاهرة. ولاة البر اللي هم الريف يعني، بأخذ من وجدوا معه غنما أو إبلا أو رقيقا من الفلاحين أو العربان أو غيرهم. يعني لما يكونوا ماشيين وشافوا واحد مع غنم مع إبل مع رقيق يعني من العبيد ياخذوهم منه. فإذا صار أحد مما ذكرنا في أيديهم قتلوه واستهلكوا ماله، بل حتى يقتلوا صاحب المال وياخدوا فلوسه. يعني إذا دول ده قطاع طرق اللي هم البوليس. حاجة حلوة قوي. وبعدين إذا كان حتى الوالي ظالم أعوانه أكثر ظلما منه. يقول بقى شيخنا المقريزي إيه: ومع هذا فلأعوان الولاة في أخذ مال الناس أخبار لم يسمع قط بمثل قبحها وشناعتها. الأعوان بقى ذاتهم يعني، طبعا الولي راجل اللي بيركب عربية مرسيدس وما بينزلش يعني زي جماعة ولاة الأمن والمحافظين والمواكب بتاعتهم اللي بينزلوا بقى ويتعاملوا مع الناس دول أوسخ من مدير الأمن وأوسخ من المحافظ، لأنهم بيتعاملوا بقى مع الناس. ويسرق ويقدم جزء، ما يعني لما يجي صادر مال حد وياخد منه، ياخد مثلا منه 1000 دينار مثلا، يروح لبتاع يقول لك انا ده 600 مثلا او دول 400 والباقي ياكله. فيقول: مع هذا فلأعوان الوالي في أخذ مال الناس أخبار لم يسمع قط بمثل قبحها وشناعتها، حتى أنه إذا أخذ شارب خمر غرم المال الكثير. يعني واحد شارب خمر ومش يعمل في حاجة يغرموه، ده فرصة أنه ياخدوا منه فلوس. وكذلك من ساقه سوء القضاء إليه من المتخاصمين. لما يروح واحد يشكي عند بتاع البوليس يبقى نهاره اسود. بيقول لك: فيغرم الشاكي والمشكو المال الكثير. يغرم يعني يدفع، الشاكي يدفع والمشكو في حقه يسوى، وبعدين تبلغ الغرامة آلافا كثيرة. يبقى إذا يا عم ما تشكيش، انت اتضربت او اتخذ مالك قول لي عوضي على الله وحده، اصل هتروح هناك هتنضرب وهيؤخذ منك بل زياده. وبعدين الاموال من هو دي تروح فين؟ يقول شيخنا المقريزي: وجميع ما تجمعه الولاة كلهم من هذه الوجوه لا يصرف الا في احد وجهين: اما للسلطنه مصانعه يعني يدفعوا رشوه عن اقامتهم في ولايتهم، او فيما تهوى انفسهم من الكبائر والموبقات.
كان في زمان بقى اماكن كتيره جدا مشهوره، يعني ما تقولش بقى شارع الهرم ولا بتاع، لا كان في بركه الرطلي، وكان في كذا وكان في كذا، واماكن على النيل، وفيها بقى المغاني وفيها كذا وفيها المساخر. فكانوا يروحوا بقى يسهروا هناك، الفلوس اللي ياخدوها بالحرام يصرفوها في الحرام. يقول لك وجميع ما تجمعه الولاة كلهم من هذه الوجوه لا يصرف الا في احد وجهين: اما للسلطنه مصانعه اي رشوه عن اقامه في ولايتهم، وفيما تهوى انفسهم من الكبائر والموبقات، وينعم اعوانهم بما يجمعون من ذلك، ويتلفونه اسرافا وبدارا في سبيل الفساد، يعني ينفق باسراف. ما هو والولاء بقى ساعات بقى يشوف الواد اللي عارف الشغل عندهم معاه فلوس كتير، يقوم ياخدوا منهم. يقول لك: ويتعرض الولاة المقدمين ويأخذون منهم المال حيلا بعد حين. ده هو الظلم اللي كان موجود في عصر سلطان يعني يقوم الليل ومتعبد وموصوف بأنه الأقل ظلما. طب ما بالك بقى بالأكثر ظلما. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم من عزيز القرآن في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.